على السبعة وشوف شلونه كبر جابش بالساعة انشلع قرونه. ها يلا هذا عباس والله وانتو تعرفونه، ولا اني ما يحتاج لكم اسولف، لما تسمع سبعة ويقاف وحورف، هذا الحكي مقصود الكل من ساخف. احلى تحية على الهادي العيون ابو بدران، ابو مدين البدراني، الشيوخ البو متيود شلع غلا، اجار الله اجار الله البو متيود، اجار الله اجار الله الشيوخ البو متيود، ابو قحطان ولد ابو قحطان ولد العايد، ابو يونس المتيوتي، ابو يوسف، الشيخ ابو هاني، كل الحضور من ابو مدين. يلا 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 سبعاوي بالفن وبيرق رايه، بعد يهمني كل من يحكي ورايه. هي اويلي سبعاوي لو بيرق ورايه، يهمني اللي يعوي ورايه. ها فيديو حصري. اسمع حكي وخلك معاي للنهاية، عندنا مدرسة يدرسك عباس فلان، لا تستحي تعال ندرسك يعني. عدل المشوتي، ابو نور ولد ابو خلف، ولد الخلف، حميد الخلف، حماد المشوتي، حماد المتيم، حليون مجيد ابو نور، حميد الخلف وعراس، محمود الخلف، الهادي. نقول 50 محروق ولا نقول 50؟ ابو سالم، ابو سالم، ابو سالم، ابو سالم، ولد الحمود، حيون خوالهم النعم، عيال العايد، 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 الخال ابو عبد الله، خال ابو عبد الله، خال ابو عبد الله، من ابو سالم، خوال العايد، من ابو سالم، كل الحضور، كل الحضور. يعني استاذ خالد، استاذ خالد، ملازم القاسم، ملازم القاسم، الخال ابو عبد الله، ابو عبد الله، كل الحضور من ابو غانم، لابو هاني، لابو هاني، ولد الحسن، ولد الحسن، ولد الحسن، والله حيهم ولد الحسن وعراس. يلا ها ها حي ابو ايمن. يلي فاتح تسجيلات ابويها الشيخ، عند الوسامة الاصل هم التاريخ. يلا يلي فاتح تسجيل وبيها انت الشيخ، عند الوسامة الاصل هم التاريخ. وصل وصل وصل. اها اخوة العريس شلع قلع، حيهم. يلي فاتح تسجيل وبيه انت شيخ، عند الوسامة الاصل هم التاريخ. ترى بضربة يوصلونك الى المريخ، واذا ما عجب راي يرجعونك الله حي ابو قحطان، الله حي ابو العريس. جيت العب ويا البيض ما لعبن، قال لي وقتك راح وتعذرني. هاي ابو قحطان شيبنا شيبنا ما عاد يفيد. حي الله ابو سجد جميلي. جيت العب ويا البيض ما لعبن، قال لي وقتك راح وتعذرني. ها ها طبع اسولف من زين واحكي الصراحة، اللي ما شاف الوسام ما شاف الراحة. يلا جيت العب ويا البيض ما لعبن، قال لي وقتك راح وتعذرني. لا ابو طارق لا ابو قحطان عراس العريس، اخوة العريس الغالي، حي الله ابو طارق والعرسان لا ابو قحطان. ها ها ابو ايمن حيو. جيت العب ويا البيض اويلاه اويلاه ما لعبني، قال لي وقتك راح. اويلاه اويلاه وتعذرن. الف مشوت الشوت المحمد سعيد المحمد سعيد المجادر وللصبح الف مشوت الشاوش عاش محمد سيد فوز محمد سيد فيصل عدنان هيثم فارس للصبح. يلا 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 مالي بخت بالناس اويلاه اويلاه لا تقلني مبخوت اويلاه اويلاه راح تشتغل دفان اويلاه اويلاه وما ظل حتى يموت اويلاه اويلاه. يلا هي حي الصايد من صايد عراس حيهم اخوة العريس واحلى خوال العريس وعمام العريس وكل الحاضرين. خل نفسك بعزهم اويلاه اويلاه ما لك تعز هواه اويلاه اويلاه لا تطلب الحاجات اويلاه اويلاه علمنا هلا علمنا هلا. العب حميد يلا. تحية للخوال الخوالي الخوالي ابو ايمن ابو نمر ابو عبد الله ابو زينب ابو رياض ابو ابراهيم العلم. حيا الله ابو ابراهيم. يلا وشلون انام اللي اغمض عيوني اغمض عيوني اغمض عيوني مشتاق لك يا ابو ياد. ايش يلوموني ليش يلوموني ايش يلوموني شلون. تحية خاصة من نزار باوس لابو قحطان. تحية الحضور كافة ابن السعيد. تحية الخوال نشوف ابو حمودي نزار ابو اوس محمد شاوس. الف تحية تحية كل الحضور على راس الله حيهم حمودي. ها حمام الياس على راس خوال عواد حيهم. يلا شلون حبيتك والحب مهانة الحب مهانة والله مهانة عشق هاي الايام كذب وخيانة كذب وخيانة كذب وخيانة شلون. تحية خاصة يعني تحية. يلا حيهم احلى تحية ذئاب الحسن بيت الحسن استاذ خالد مدينة تربية القيروان استاذ ظاهر الحسن ذئاب احمد بغيابه نقيب قاسم وعراس عبد الحسن ومني لابو قحطان وحضور ابو قحطان شلع قلع. احلى سلم ابو مسوت البدران ابو مدين ابو مدين على اليوتيوب. هي الله عين الصلاة شلع قلع. اويلي جبرتنا العين تحلم بطيوفه احلم بطيوفه احلم بطيوفه دلت بحلم يا عباس تجي واشوفه تجي واشوف. دقيت اللش دقيت اللش دقيت اللش ردي يوم الخد الوردي واتحدى كل الناس ما حد حبش قدي. تحية حسن متعوب حسن متعوب ابو جاسم متعوب. يلا العودة احلى.